السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعمل ايه لو قلت لك ان باقي على عمر الكون اقل من ثانية؟ وكمان ان عمر الانسان منذ خلق سيدنا ادم الى اللحظة اللي احنا بنعيشها دلوقتي 8 دقايق بس. طبعا هتقول عليا دجال ومش عاوز، لكن الكلام ده مش كلامي، ده كلام علماء فيزياء الفلك. لكن ربنا سبحانه وتعالى اعلى واعلم بخلقه، ولو عايز تعرف فعلا ان باقي على عمر الكون اقل من ثانية تابع الفيديو معايا. في البداية تعالوا نتعرف على عمر الكون اللي احنا عايشين فيه، وازاي قدر العلماء عمر الكون بأكثر من 13.8 مليار سنة. علماء الفلك قاسوا عمر الكون بأكثر من طريقة، هقول لكم على طريقتين منهم. الطريقة الأولى إنهم يقيسوا معدل التوسع الكوني، وده اللي أثبته العالم الأمريكي المشهور إدوين هابل سنة 1929 لما لاحظ إن المجرات بتبتعد عنا وعن بعضها البعض. ده كان عن طريق دراسة ألوان الطيف اللي بتيجي من المجرات دي وانزياحها للون الأحمر، واللي هو بيعرف بتأثير دوبلر. يعني لما بتكون المجرة بتبعد عن الأرض، الشعاع اللي بيصدر منها بينزاح للون الأحمر، ولو كانت المجرة بتقرب من الأرض فألوان الطفل اللي بتصدر منها تنزاح للون الأزرق. معنى كده إن الكون بيتوسع ومش ثابت. عشان كده العالم إدوين هابل ربط معدل هذا التوسع بثابت اسمه ثابت هابل. وظل الاعتقاد بثبات نسبة التوسع الكوني سائد بين العلماء لحد عام 1998 لما اكتشف 3 فرق بحثية إن معدل التوسع الكوني في تسارع، وإن ثابت هابل هو ثابت في وقتنا الحالي، لكن في المستقبل هيزيد قيمة هذا الثابت. وبكده العلماء قدروا يقيسوا نسبة توسع الكون، وكمان قدروا يقيسوا المسافات بين المجرات. طالما الكون بيتوسع معنى كده إن الكون كان ليه بداية. عشان كده العلماء عكسوا شريط حركة الكون للوراء لحد ما وصلوا للنقطة 0، وهي بداية الانفجار العظيم. فلقوا إن عمر الكون بيساوي 13.3 مليار سنة تقريبا. الطريقة التانية كانت عن طريق إشعاع الخلفية الكوني اللي يتخلف عن الانفجار العظيم، كوزميك مايكروويف باك جراوند. هو عبارة عن موجات كهرومغناطيسية تملى الكون كله، تمتلك كثافة ودرجة حرارة وتردد متماثل تقريبا في جميع أنحاء الكون، واللي اكتشفها العلماء وكانت أكبر دليل لتأييد نظرية الانفجار العظيم لجورج لوميت، البيج بانج، اللي خليفة إشعاع الخلفية الميكرووي اللي نتج عن الانفجار العظيم. طالما هذا الإشعاع ناتج عن الانفجار الكبير يعني بداية الكون، فعن طريق دراسة توزيعه وكثافته ودرجة حرارته وتردده وطوله الموجي وغيرها من الخصائص، تمكن العلماء من استنتاج خصائص الكون المبكر، ومن ضمنها متى بدأ الكون. كنا عملنا فيديو عن نظرية الانفجار العظيم، هسيب لكم الرابط بتاعه في صندوق الوصف عشان تشوفوه. في عام 2002 أطلقت وكالة الفضاء الأمريكية ناسا المسبار WMAP عشان يقوم بجمع معلومات عن إشعاع الخلفية الكوني، واللي قدر يحدد عمر الكون ب 13 مليار و772 مليون سنة، مع نسبة خطأ 59 مليون سنة بالزيادة أو بالنقص. كمان المسبار بلانك التابع لمنظمة الفضاء الأوروبية قدر يحدد عمر الكون عن طريق دراسة إشعاع الخلفية الكوني، واللي حسب عمر الكون ب 13 مليار و820 مليون سنة، مع معامل خطأ 50 مليون سنة بالزيادة أو بالنقص. لما العلماء دمجوا كل القياسات دي مع بعض أصبح عمر الكون 13.7 مليار سنة، وده رقم مناسب لأن العلماء ما رصدوش أي أجسام في الكون، مجرات أو نجوم أو غيرها، ليها نفس العمر. وبما أن الزمان والمكان بدأ مع بداية الكون حسب نظرية الانفجار العظيم، فإن عمر المكان والزمان 13.7 مليار سنة أيضا. وبالرغم من الدقة العالية في قياس تلك الأرقام وتحديدها، والأرقام دي هتظل محل الدراسة والتعديل لدى العلماء، لأن أدوات القياس وطرق تحديد عمر الكون في تطور مستمر. إن العلم مش بيقدم حقائق مطلقة، بل هدفه تقديم أفضل تفسير استطاع الوصول إليه لتفسير الواقع الفيزيائي للكون. عشان كده في نشأة الكون وقت أحداث تفصلها مسافات زمنية هائلة بين تكوين النجوم والكواكب مثل كوكب الأرض وبين لحظة الانفجار العظيم، قدرها العلماء بأنها تصل إلى مليارات السنين. ومن الصعب على العقل البشري أن يتخيل بصورة ما حدث، إن في مسافات زمنية هائلة في تكون الكون، وأنها اهتمت بشكل زمني وبتوقيت غير الذي يعرفه الإنسان واعتاد عليه. إن الإنسان متعود على تعاقب الليل والنهار واليوم والأسبوع والشهر والسنة، وده ما حصلش غير لما تكونت الأرض والمجموعة الشمسية وبدأت الأرض تدور حول الشمس. لكن قبل تكون الأرض والشمس كان المقياس الزمني غير معروف للعلماء، إنه محدش عاشه قبل كده، لأن الإنسان لم يكن موجود من الأساس. عشان كده العلماء أطلقوا عليه معيار الزمن غير الإنساني. عشان كده العالم الفلكي الشهير كارل ساجان، واللي اشتهر بين علماء فيزياء الفلك بأنه كان مغرم بتبسيط العلوم وتقريبه للناس العاديين، وكان بيمتلك أسلوب متميز ومنهج متميز في عرض الحقائق العلمية. في سنة 1996 في كتابه 80 عدد ابتكر العالم كارل ساجان التقويم الفلكي كوزميك كاليندر.
واللي ضغط فيه عمر الكون اللي هو 13.8 مليار سنة في سنة واحدة بس، وعلى الحفاظ على نسب المسافات الزمنية ولكن بشكل أقصر وأبسط. وقال إن الطريقة دي هتمكننا من متابعة عمر الكون الكبير وضغط جميع أحداث نشأة الكون وما عليه في سنة أرضية واحدة. وأشاد علماء فيزياء الفلك على مستوى العالم بفكرة كارل ساجان، وقالوا إن الفكرة دي هتسهل على الدارسين تصور نشأة الكون ودراستها بكل يسر. وإلى الآن فإن التقويم الفلكي اللي وضعه كارل ساجان وضغط فيه عمر الكون في سنة أرضية واحدة هو المعيار الزمني اللي بيمشي عليه كل دارسي ومدرسي الفيزياء وفيزياء الفلك. اعتمدت فكرة التقويم الفلكي لساجان على ضغط عمر الكون كله في 365 يوم، يعني كل الأحداث اللي حصلت منذ نشأة الكون وحتى وقتنا هذا وما سيحدث بعد ذلك سينضغط في 365 يوم. يعني هيبقى عمر الكون دايما سنة واحدة بس مهما حدث من أحداث، ومهما امتد عمر الكون كله ده هيحصل في سنة واحدة بس اللي قال عنها كارل ساجان. يعني مفيش حد هيجي بعد فترة من الزمن ويعدل عمر الكون عن سنة واحدة. وده مش معناه إن الكون هينتهي في آخر دقيقة في السنة دي، ولكن ذكاء كارل ساجان اللي توفى سنة 1996 كان يتنبأ في كتابه إن دونالد ترامب هيبقى رئيس لأمريكا، وده حصل بعد أكتر من 20 سنة من وفاته. قال إن كل أحداث الكون اللي جاية ومهما طال عمر الكون هينضغط في نفس السنة دي، وإن كل الأحداث الجديدة هتكون جزء من الثانية، يعني السنة هتبقى زي ما هي سنة. ولو استعرضنا الأحداث اللي حصلت من بداية الكون لحد دلوقتي حسب التقويم الفلكي لكارل ساجان، هنبدأ بالانفجار العظيم، وده حصل قبل 13.7 مليار سنة تقريبا، وبيصادف اليوم الأول من يناير الساعة 12 وثانية صباحا. وده نتج عنه حرارة هائلة بحيث كانت الجسيمات الأولية ذات طاقات عالية، وبعد مرور ذلك الجزء من الثانية الأولى بدأ الكون يتشكل ويتطور طبقا لمعرفتنا في إطار فيزياء الطاقة العالية. في هذه المرحلة تكون فيها أول البروتونات والإلكترونات والنيوترونات، وكونت هذه أنوية والذرات، وتكون الهيدروجين المتعادل الكهربية. وهنا ظهر إشعاع الخلفية الكوني اللي اتكلمنا عنه قبل كده. وبعد تكون الهيدروجين بدأ يتجمع مكون النجوم ومجرات وكوازرات وعناقيد من المجرات وعناقيد مجرات هائلة. تكونت أولى المجرات قبل 13 مليار سنة تقريبا، وده بيصادف اليوم الثاني والعشرين من يناير. وتشكلت مجرتنا درب التبانة قبل 9 مليار سنة، وده كان يوم السادس من شهر مايو. أما الأرض والشمس وبعدهم المجموعة الشمسية وكواكبها اتشكلت قبل 4 مليار و560 مليون سنة، وده كان بيصادف اليوم الأول من سبتمبر. وفي يوم 16 من سبتمبر يعني من حوالي 4 مليار سنة ظهور أقدم صخور معروفة على الأرض، وظهرت الحياة الأولى مع بدايات النواة يوم 21 سبتمبر. وعملية التمثيل الضوئي بدأت يوم 12 أكتوبر يعني من حوالي 3 مليار سنة. وظهر الأكسجين في الجو يوم 29 أكتوبر. وظهرت الخلايا المعقدة حقيقيات النواة يوم 8 نوفمبر. يوم 5 ديسمبر الحياة الأولى متعددة الخلايا. ويوم 14 ديسمبر حيوانات بسيطة ومفصليات الأرجل وأسلاف الحشرات والعناكب. ويوم 18 ديسمبر الأسماك والحيوانات البرمائية الأولى. أما نباتات الأرض فكانت يوم 20 ديسمبر، والحشرات والبذور كانت يوم 21 ديسمبر، والحيوانات البرية كانت يوم 22 ديسمبر. أما الزواحف فكانت يوم 23 ديسمبر. ويوم 26 ديسمبر بداية الثدييات، وكان أول ظهور للديناصورات على وجه الأرض من 230 مليون سنة. ويوم 27 ديسمبر ظهرت الطيور. ويوم 28 ديسمبر ظهرت الزهور. أما يوم 30 ديسمبر ده كان انقراض العصر الطباشيري الثلاثي واللي فيه انقرضت الديناصورات. أما الرئيسيات فظهرت يوم 30 ديسمبر، والقرود 31 ديسمبر الساعة 6:05. أما القردة العليا فكانت يوم 31 ديسمبر الساعة 2:24. والبشر البدائي والأدوات الحجرية ظهرت يوم 31 ديسمبر الساعة 10:24. وأول ظهور للنار كان يوم 31 ديسمبر الساعة 11:44. نيجي للفترة الأهم لينا ودي اللي ظهر فيها الإنسان، وكان يوم 31 ديسمبر الساعة 11:52. وبداية العصر الجليدي الأخير الساعة 11:55. أما النحت والرسم كان الساعة 11:58. وبدأت الزراعة الساعة 11:59 و32 ثانية. أما نهاية عصور ما قبل التاريخ وبداية التاريخ مع أول عملية كتابة وبداية العصر البرونزي كانت الساعة 11:59 و47 ثانية. أما ظهور الأسرة الفرعونية الأولى وفترة الأسرة الحاكمة في سومر وبداية علم الفلك فكان الساعة 23 و59 و48 ثانية. أما الإمبراطورية الأكادية واختراع العجلة كان قبل 11 ثانية من نهاية العام. وشريعة حمورابي والدولة الوسطى كانت قبل 9 ثواني من نهاية العام. والحضارة اليونانية وحضارة أولمك والعصر الجليدي وتأسيس قرطاجية كان قبل 8 ثواني من نهاية العام. وظهور بوذا وكونفوشيوس وإمبراطورية أوشكا وفيدا والهندسة الإقليدية وفيزياء أرشميدس والجمهورية الرومانية كان قبل 6 ثواني من نهاية العام. وقبل 5 ثواني من نهاية العام كان علم الفلك البطلمي والإمبراطورية الرومانية وظهور المسيح عليه السلام واختراع الأعداد رقم 0. أما يوم 31 ديسمبر الساعة 23 59 دقيقة و56 ثانية يعني قبل 4 ثواني من نهاية العام ظهر سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام وأسس سونجو وصعود الإمبراطورية البيزنطية وحضارة المايا. ومن الثانية 56 للثانية 58 ظهور الإمبراطورية المغولية والحملات الصليبية ورحلة كريستوفر كولومبوس لأمريكتين وعصر النهضة في أوروبا. وفي الثانية الأخيرة على نهاية العام يوم 31 ديسمبر الساعة 23 و59 دقيقة و59 ثانية العلوم الحديثة والتكنولوجيا
التكنولوجيا والثورة الأمريكية والثورة الفرنسية والحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية وهبوط أبولو على القمر وغزو الفضاء وعصر الإنترنت ودونالد ترامب رئيسا لأمريكا وحتى وقتنا هذا، كل هذه الأحداث حدثت في آخر ثانية من العام. وزي ما قلت لكم في المقدمة، الإنسان ظهر قبل 8 دقائق بس من نهاية العام، منذ ظهور المسيح عليه السلام وظهور سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام والحملات الصليبية وظهور المغول وخروج المسلمين من الأندلس والنهضة في أوروبا والثورة الفرنسية والحرب العالمية الأولى والثانية وغزو الفضاء وعصر الإنترنت ودونالد ترامب رئيسا لأمريكا. لحد وقتنا هذا كل ده حصل في 5 ثواني قبل نهاية العام، طبقا لتقويم كارل ساجان. ده معناه ان باقي اقل من ثانية على نهاية العام. يا ترى عمر الكون اللي باقي هيكون داخل السنة بتاعة ساجان ولا هنبدأ سنة كونية جديدة طبقا لآراء بعض العلماء؟ طبعا ربنا سبحانه وتعالى وحده اللي يعلم امتى وازاي هتكون نهاية الكون، بس يا ترى التقويم الكوني لساجان واللي ذكر في مراحل نشأة الكون باليوم والساعة هل يتشابه مع ما أخبرنا عنه المولى عز وجل عن نشأة الكون في القرآن الكريم منذ أكثر من 1400 سنة؟ ولله المثل الأعلى. ده اللي هنعرفه في فيديو قادم إن شاء الله. وأخيرا لو الفيديو عجبكم دوسوا لايك وشير وشاركونا بآرائكم واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان توصل لكم إشعارات بالفيديوهات الجديدة وشوفوا الفيديوهات القديمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.